Salam beauty. Hello, it's me Samra without makeup. Donc oui, Samra بلا مكياج وبديت الفيديو بلا مكياج. سكارف هذوك البنات يجوا في لي كومونتير يقولوا ما عقلتكش بلا مكياج. دونك كي عقلتي دوكا ونعرفك على روحي، انا هي سمراء بلا مكياج. وحابه نقولك واحد المعلومه، انا داخل في 2019 وسي غراف بلي ما تعرفيهاش. واو. دونك المكياج يبدل، وي يبدل، يبرز حاجه فيك من جمالك يخبي عيوب فيك. دونك في الاخير الكمال لله سبحانه وتعالى. دونك اي وحده تعايرك ولا تحب تزعزع ثقتك، خلي ثقتك قويه. وما كاش انسان كامل. دونك هذاك يتعايرك ولا تضحك عليك ولا ميم اللي يضحك عليك سواء مرا ولا راجل، هو ماهوش كامل وعنده بلان دو ديفو. واولهم اخلاقهم very ugly، قبيحه جدا. anyway حبوباتي، الفيديو تاع اليوم راح تكون فيديو توتوريال. خيرته يكون شتوي خريفي، ما جايكو الخريف خلاص انا دخلنا عشتا، مي بغاف يندار في هاد لي سيزون شغل المكياج دافئ. وخيرت يكون بمنتجات تاع ايسونس بديتهم لكم كامل هنايا باش نبارطاجيهم معكم. بيان سور كاين دي نوفوتي ولا جديد تاع ايسونس خرج وحنشاركو معكم في هذا الفيديو. ونقدر نقولوا سان كراش تيست، نشوفوا لو ريزولت. ماي جاد، نشوفوا لو ريزولتا ديالهم كيف كيف. دونك حبوباتي بلا ما نطول عليكم ايا نبداو لو توتو. دونك الحاجه الاولى اللي حنبداو بها راح نبداو بهاد الفون دو تان تاع ايسونس خرج جديد. دونك هاي لك القرعه تاعو كيفاش دايره، واسمو ايسونس هاشتاغ انستا بيرفكت ليكويد ميك اب. نيميرو تاعو 30. ما نكذبش عليكم جربته ديجا وجاني بزاف ابيض. دونك ما تشوكاش دوكا شفتوه بزاف خرج ابيض ومن بعد شو خرج من القبر. دونك تو سامبلومون سو 30 بان لي بلي شيد تاعي، مي مالوغوزمون نو بزاف فاتحه ليا. وشفت دي فيديو اللي داو كراش تيست 50 ديجا كتبان قرعه شغل كحله شويه، شغل وحده مولاتها تكون تري برونيت. مي كي دارتو ولا بو تاعها كيما ديالي، يعني لون بشرتها كيما ديالي، شغل ما بيضه ما برونيت، جاها بيان. ان شاء الله نتلاقى بنيميرو 50 باسكو هنا وين نسكن في المول ما لقيتش. يتباعوا في ويلكنسون اللي عايشين في لونجلتير، تصيبوا لي برودوي ايسونس في ويلكو وتاع الجزائر. لي برودوي هادوما سيغمون يجيبوهم بعد بلو تار كابا، ولا تقلقتي كي حابه تجربيه شوفي مع في لي سيت اونلاين كاين سور فيسبوك سور انستا تاني. يجيبوا لك سور كوموند لي برودوي اللي حبتهم من ليترونجي تخلصيهم اون دينار. نبداو بسم الله. دونك درت هنا اون غوت في يدي باسكو درت ونسيت ما بديتش نهضر لكم عليه. anyway نبدا نحط بالبيوتي بلندر كما قلت لكم ما تنخلعوش باسكو راح يجيني بزاف ابيض. نقول لكم باللي جاي ليكيد، ماشي ثقيل. ديبون غادي نستعمل فيها تاع برايمارك. نجيش فيهم هادو كامل جاو فيها. وما نكذبش عليكم هايله الخدمه ديالهم، يعني تابوتي تري بيان. انا بيرسونيل ما عجبوني ماشي غاليين. دونك نديرو لجبهه التحرير. شوفوا ديجا ديفيرونس اونطر هنا وهنا. فوالا كما قلت لكم دوك نغيشوفيو بال يعني دوك ندير برونزر ولا باش ينقص لي هاد الابيضيه. شوفوا شغل خرجت من القبر. بسم الله الرحمن الرحيم. دونك مي شيري ماشي فول كوفرج نورمال. اني نشوف باللي عندي شويه لي تاج دو روسور يبانو. دونك نزومي لكم باش تشوفوا خير وخير. فوالا باش تشوفي هكذا خير، باش تشوفي هكذا ميو تبان لك قريبه ليماج. راني بالخمار بيان سور، وكنت تعرفوا شويه مالالاز كي نكونوا بالخمار، ماشي كيما كي نكونوا بلا خمار ماكيو بعقلنا وبراحتنا. كي كملنا من لو فون دو تان نروحوا للكونسيلر ولا لانتيسيرن هدايا. هذا تاني parmi الجديد تاع ايسونس. وتاني مكتوب waterproof tattoo covering، يعني شغل
يعطي ليفي ولا لا كوفرونس تاعو شغل كيما تاع ديرماكول. شغل كان عندك فريمون سيكاتريس ولا تاتو حابه تخبي يكوفري تري بيان. شغل عندك سيكاتريس في حابه تخبيها ولا دونك صح فول كوفرج. تقدري ديري هذا وحده بلا فون دو تان، تقدري ديريه وحده. الا كنتي حابه ديري مكياج ناتوريل دونك ديري هذا وحده بلا ما ديري فون دو تان. ودوكا نجيب هاد ليبونجا الصغيره بيان سور من ديا ونتابوتي. وبيان سور حبيباتي كي ديروا بليبونج هذه نورمال معلومه عباكم بها ما تمسحيش، تابوتي برك. دونك ميم ديجا ليبونج تنحي لك هذاك الزايد اللي ديريه، سينون تابوتي باش لو برودوي يتفيكسا في وجهك ماشي تمسحيه. نروحوا للحواجب. دونك توجور نكملوا في برودوي تاع اسونس. دونك هاي كيفاش يتفتح هكذا و ما كانش على باليش فيه الداخل مي فينالمون شوفوا واش لقيت. راني عارفه كي بديت نديكوفري ونحل لقيت هادوما باش تحطيهم لي مبتدئه ما تعرفش واسي حواجبها ولا شغل باش يسهل لك. دونك لقيت هادوما كاين سمول وكاين ريغولر وكاين هاي براو. دونك فوالا لي فورمي كاين. انا مانيش راح نستعملهم، راح نستعمل ديريكتومون بالطريقه اللي كامل نعرفوها. ما تحكموش على طريقتي كيفاش ندير الحواجب، مازالني نتعلم. انا باغ الحواجب خاطيني واني نضل نشوف لي فيديو باش نتعلم واني نطبق في نفس الوقت. دونك انت حابه تعملي خطوه تاع المكياج ولا الحواجب ولا اي حاجه في حياتك في اي دومين كي تشوفي ديك الحاجه عاودي براتيكي. كمل درت حواجبي ننظف تو لو تور توجور بهذا تاع اسونس ووتر بروف ستاي اول داي 16 اور يعني 16 ساعه يقعد. هذا ديجا تعرفوه من قبل. هذا اون جينيرال ما تجبنيش كومون تيسير مي راني نستعملوه باش ننظف يعني الحواجب ديالي. راني نبان بزاف بيضه كارثه، يتبان لي ديجا في الكاميرا مع ليكليغاج كارثه سابوطيشن. جيب بانسو هكذايا جاي بلا هكذا باش نمشي بها داك لونتيسيرن وباش يبرزو كتر حواجب الرسمه تاع حواجب شغل تبان خدمه نقيه. دونك بعد ما نظفتهم ودوكا نفيكسيهم بهذا لاش اند برو جيل ماسكارا. دونك تقدري ديريه لشفارتيك ولحواجبك. لا كنتي تحبي مكياج تاعك يكون طبيعي شغل نو مايك اب وكي حابه ديري ماسكارا ترونسبارون تقدري تستعملي هدايا في شفارتيك. مي انا حنستعملو باش نفيكسي الشعرات يعني تاع الحاجب ديالي يقعدوا فيكس. ودوكا بيان سور نغيشوفي شويه وتشين حيت البيوضيه راهي بسم الله الرحمن الرحيم. دونك حنغيشوف فيه بهذا تاع ريفوليشن باسكو ما لقيتش برونزر عند اسونس. دونك حنستعمل هدايا. هاد البرونزر نستعملو عاده كل يوم. ديجا شوفوا باينه بلي نستعملو كل يوم. شوفوا الفرق ما بين رقبتي ووجهي كارثه. مي فت شريتو وفت ديسيديت ندير لكم دي برودوي تاع اسونس ما كاش الحل. و زدت رحت بور لا دوزيام فوا شفت زادو جابو شيدز واحد اخرين قلت نشري فون دو تان
في نيميرو 50. دونك ننصحكم تجيبو 50 لي لا كولور تاعكم جايه ماشي بيضه وماشي برونيت. دونك تجيبو 50 راح تبان لك قرعه بلي كحله، مي انا نقول لك لو برودوي الداخل جاي نورمال شغل كلير. و راني ندير كوم سي كونتورينغ. دونك هاد لي بانسو هادو كامل لحقوني من عند لو سيت تاع نيو شيك. مازال كاين واحد اخرين لهيها جاوني فواحد لابوشيت غاز هكا شغل فيها بليزيور، مي ما عجبونيش كامل، عجبوني اني نستعمل منهم غير شويه يعني غير اللي نفعوني، سينو لو ريست ماشي حاجه كبيره. ننصحكم تجيبوا دي بانسو اللي ما يكونوش يعني بزاف، قد ما يكونوا بزاف قد ما تصيبي غير الخرطيف هذاك يعمر باش يعمروا لك برك، هذا ما كان يحسبوا لك دراهم زياده. وتاني واحد لحقوني منتجات واحد اخرين من نيو شيك، مي ان شاء الله نبارطاجيهم معكم في فيديو واحد اخر ولا في لي ستوري ولا ما على بالي تاع الانستغرام ديالي، نحطوا لك هنايا ولا ما بيش نحطو. المهم ديري لي فولو باش هكذا ولا حطيت اون ستوري تشوفي المنتجات اللي لحقوني وسي دي فلوبا. عندي كونتورين خفيف للنيفي بيسك انا نيفي جاي عريض. دونك ندير خطين متقاربين هنا وهنا باش يبان اضعف، ومنايا نفتح بالكونسيلر ولا فوالا باش يبان لا فورم تاع الانف اصغر. ندير هاد البلاش تاع اسونس، عجبوني لي كولور اللي فيه شوفوا، وانا هادوما لي كولور اللي عجبوني في الشتاء. وما نحبش هذاك لي كولور اللي يجوا باينين كيما تاع الصيف نديروهم، باسكو نديرو حاجه خفيفه مكياج. في الصيف نحبو حاجه شغل تبان تبرزنا مع من داك نكونوا برونزي سكوك وحده كيفاش. دونك انا نفضل هاد لي كولور في الشتاء. دونك نديرهم هنا، نضحك وندير هنا في هاد زوج خديدات وميم طون نستومبي اونطر هذاك البرونزر اللي درتو وبين البلاش باش ما يبانش سيباراسيون بيناتهم. بيان سور هاد التوضيحات نمدهم مبتدئات كي بزاف بنات بعثولي راهي سمرا علمينا خطوات المكياج، راح نديركم فيديو خطوه بخطوه للمبتدئات. او ميم طون دوكا جو بروفيت راني نعطيكم الخطوات ونفهمكم في طريقي. مكياج تاع العينين لا باليت تاع اسونس هاديه مليون نيود فيسز. دونك هاي لي كولور اللي فيها الوان ترابيه اللي يعني انا هاد الالوان بزاف نحبهم، كيما نصيبش كامل واش الماكيي نروح ديريكتومون للالوان الترابيه. دونك ناخذ واش من لون دونك ندي هدايا البريك هدايا ونحطو هنا في عظمه العين هنا كيما ترانزيشن كولر ولا اللون التنقلي بالعربيه. كاينه حاجه ما درتهاش، حنا بدا نتفلسف وانا ما درتش حاجه مهمه نحب نديرها قبل ما ندير هادوما باسكو يبرزوا بيان لي كولور ويشدوا توت لا جورني، واللي هي هذا لا باز نديرها هنا من الفوق مزيان ما بديتش. دونك نديرها رابيدمون ونوليو للاي شادو توجور هذا تاع اسونس وتعرفوا هذا كاين ديجا في الجي، ونديرو ونكملوا المكياج تاع العينين. نفيكسي هذاك لا باز اللي درتها، هذيك لا باز اللي درتها. دونك ندير هدايا تاع اسونس كومباكت باودر فيكسينغ. دونك نديرها غير فوق عيني. سي فري كو هذا كبير، هذا نورمال نديرو به هنايا مي معليش لقيتو قدامي ندير به. ماشي مشكل.
ودوكا نرجعوا للمكياج تاع العين. توجور قلت لكم ندير هاد لا كولور بريك ونحطها هنايا في عظمه العين، والبانسو توجور شدوه من تحت بور استومبي. ودوكا بصبعي برك ندي هذا شيمري كولر جاي ايريزي، غير بصبعي برك، ونحطوه في الجفن المتحرك هنايا. هاد الالوان هادوما يبانوا لي بلي بالصباع يبانوا خير ملي كي نديرهم بالبانسو. دونك فوالا، من بعد نزيد نستومبي باش ما تبانش لي كولور يبانوا سيباري، يبان مكياج ماشي شباب. دونك لا كنتي ما تقدريش تخرجي هكذا بكولور اللي تكون هكذا شغل ايريزي شويه بور تو لي جور، تقدري ديري غير ليطاب الاولى اللي درتها هذاك اللون وحده، وديري الماسكارا تاعك، ولا كنتي تحبي ديري لاينر ديريه. ودوكا ندمج ما بين اللون هنايا وبين ديك لا كولور اللي درتها في الجفن المتحرك. دوكا حندير لاينر مي ماشي لاينر، بس عندهم لاينر تاع ايسونس. هاوليك لاينر تاع ايسونس، هذا ووتر بروف مانيش راح ندير به. راح ندير بكولور هاديه دارك براون جايه شغل مارون فونسي، هادي ببنسل اللي يكون هكذا بيزوتي بلا باش ندير به خط رقيق باش العين تبان مفتوحه. نحطو على خط الرموش كوم سي حندير لاينر، مي هذا يبان بلو ناتورال وساهل. خلي عينك مفتوحه من الاحسن، خلي تغمضيها وما تتجبديهاش. نروحو للماسكارا، هذا تاني باغمي الجديد تاع ايسونس بلس لاش تايتينغ كومبلكس، يعني شغل هذا زعما يزيد الفوليوم كتر وكتر. جربتو وما عجبنيش بزاف جو بريفير لاش برانسيس على هذا اللي خرج جديد. دوك ندير لكم عين بهذا اللي خرج جديد وعين بايسونس باش نتوما تشوفوا بعينيكم النتيجه. دونك انا نبدا بهذا، وننصحكم بنات اللي عندكم شفارتيكم قصار ولا كيحبوا يزيدوا يبانوا فوليوم تاعهم اكثر، دونك ننصحك ديري هذا. انا نديرو باسكو يعطيني نتيجه خير وخير. دونك نبدا لكم بالماسكارا هذا يخرج جديد. ما وريت لكمش البراش تاعو ولا الشيته تاعو كيفاش دايره كيما تاع تو فيست. دونك شيته وحده برك بيان سور تاع تو فيست كبيره على هذه، وهذه صغيره، و سي فري يمد فوليوم، مي جو سي با انا بالي تاع لاش برانسيس خير. فوالا الفوليوم اللي يعطيه هدايا جديد تاعهم. دوكا منا ندير بلاش برانسيس ونشوفوا لا ديفيرونس. جو سي با انا هذا مون كود كور، هذا بكامل الالوان تاعو بس فيه بليزيور كولور وشاك كولور على حساب الشيته. دونك كامل توب، الشيتات تاعهم كامل يطلعوا. ميم كانوا عندك هكا شفارتيك صغيورين وقلال بصايبين فيهم فوليوم. دونك شوفوا منا درت بهدايا تاع ايسونس القديم، ومنا درت بجديد. وعطوني رايكم، نزيد زومي لكم وشوفوا خير وخير. دونك شوفوا هذا درتو بايسونس، وهاد الجهه درتها بهذا. قولي رايكم كيف ريزولتا وحده ولا واحد خيم واحد، قولي تحت في التعليقات. سينو انا شفت هذا ماشي بلوس لاش، يعني عادي بالي نورمال. دوك ما بيت انا نزيد ندير اللون اللي درتو هنايا في هذاك الاولاني نديرو هنا تحت العيني، ونعاود دوزيام ايطون تاع الماسكارا. ندير نفس اللون اللي درتو في العين، يعني في الجفن المتحرك في العين، في الجفن المتحرك في الباقي تاع نص تاع العين. نعاود لتاني مره الماسكارا.
melodies we haven't played. En général les mascaras تاع essence يعني توب و les produits تاع essence en général بزاف bon prix qualité top. فوالا دونك في الموان شير يجو هما المرتبه الاولى يعني موان شير وكاليتي هما ايسونس هما بزاف موان شير. موراهم يجي ريفوليوشن تاني رخيص شويه غالي على ايسونس مي رخيص بارابور على دوطخ مارك ولا كاليتي تاعهم شابه. دونك من نعاود نستومبي هنا ونحي شويه دوك لي تاش تاع الماسكارا. نروحو لغوج على ليفغ. الغوج على ليفغ تاني هذا باغمي الجديد ديالهم. دونك هاوليك نيميرو ديالو نيميرو 11 و فوالا الباكاجين كيفاش جاي. كاين هنا او اسونس و فوالا ما جايش فريمون مات جاي كريمو يعني كريمي فري. موراها كي نطولو به شغل ينشف شويه مي ماشي داك المات الناشف بزاف بزاف. عجبني صراحه لا تيكستور تاعو. هاد الليبسيك تاعهم جديد بزاف شباب. دونك خيت هاد لا كولور هادي شوفوا شحال شابه. سي فري ماشي كيما البنات يحبوا هاد لي كولور لي فونسي وجاريين مي كاين بنات تاني يحبوا هاد الالوان. انا من الناس اللي نحب لي كولور فونسي اي سورتو في الشتاء. فوالا لا كولور ديالو شحال شابه. I love it فريمون شابه لا كولور ديالو. بالنسبه للهايلايتر بيسك تاني ما تلاقيت مع هايلايتر مع ديالهم مي عندهم هنايا هاد لا كولور هاديه اللي قدامي درتها في الجف المتحرك هاديه هي اللي حنستعملها كوم هايلايتر. دونك نوري لكم لا بيغمونطاسيون ديالها. شوفوا شفتوها. دونك نقدر نديرها هايلايتر. دونك حندير بهدايا اون جينيرال نحب ندير هايلايتر بهذا باسكو هذا شغل مي معليش ندير بهذا ومن بعد نستومبي بهدايا سي با غراف. وي راكم تشوفوا واو. دوكا نروحو نجيها هادي لي منه. يهبل تقريب هادي ديري كلش. فوالا ديري ماكياج ديالك ديري هايلايتر والسلام عليكم. انا حابه نقول لكم باللي هاد لا فيديو ماهيش بالاشتراك مع ايسونس. هاد لي برودوي كامل راك تشوفيهم هنايا شيتهم بصواردي يعني برك حبيت ندير لكم نهضرلكم عليهم. ندير شويه تحت حاجبي. واو فيهم واحد اللمعه تهبل. دونك هذه زياده كاين بنات ما يحبوش يديروا تحت حواجبهم ولا مي زعما كي حابه تروحي للعرس ولا ديري. انا برك راني ندير باسكو عجبني. سينون تي زيدي نقصي على هذا المكياج على حسب الذوق ديالك. تحبي في عينيك ديري غير ماسكارا وديري هذا. تحبي ديري هاد الالوان الترابيه وتزيدي هذا في فمك لك الاختيار. انا درت مكياج حبيت نتيستي لكم لي برودوي وجاتني فكره تاع المكياج نديرو ان شاء الله برك يكون عجبكم. وتاني في نوفوتي تاع ايسونس خرج هاد ليكويد ليبستيك. دونك نسواتشي لكم هاولي كيفاش جاي. تقدري ديريه هنايا تحت يعني تماكيي به هنا فوق عينك ولا تقدري ديريه باش ديري ديغراداسيون هكذا في الليبستيك ديالك. دونك حنسيه انايا كوم هنايا بور ديغرادي. ندير هنا شويه في الوسط غير في الوسط برك يعني ماشي في كامل الفم. دوكا نجيب بانسو صغير و نستومبي مكانش هنا نروح نجيبو ونجي بهذا البانسو. جو في جوست تابوتي عندكم برك على واحد لا باز ما درتهاش. هذه شريتها في الصيف
وما درتش اون باز كيما روماركيتو باسكو البشره تاعي ولات بزاف جافه ما عندهاش افرازات. هذا شريته في الصيف. البنات اللي يديروا سبور وتعرقوا بزاف ولا ما ديروا سبور عندكم وجهكم يعرق بزاف استعملوا هاد لا باز. راح تغلق لكم المسامات ديالكم وتخليكم ما تعرقوش. ثاني فيه SPF 20 وعجبني بزاف. في الصيف كنت نديرو، كانت لابو تاعي تقعد توت لا جورني بلا افرازات بلا والو. تاني خرجت باس جديده ما شريتهاش باسكو عندي بزاف ما حبيتش نبدل صراحه. دونك حبوباتي بلا ما نطول عليكم نشوفوا لو ريزولتا تاع المكياج بلا ميوزيك ولي بوز. ليتس جو. هذه هي الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وقولي رايكم تحتها في التعليقات. بيان سور المكياج لك الاختيار كما قلت، ديري كيما تحبي، دي منه حاجات اللي يعجبوك. كل وحده ولوغو تاعها، كل وحده والاختيار تاعها، كل وحده والجرأه تاعها كيفاش تحب تخرج بالمكياج. كاين تحب سامبل كاين تحب فونسي، سا ديبون. حنا نحترموا كامل الاذواق. المهم في هذا الفيديو اني جربت لكم منتجات تاع ايسونس، خديتو ايدي عليهم ميم لا كانوا ماشي متواجدين في الجزائر، هكذا عندك فكره عليهم. وفوالا دونك حبوباتي ولا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك. ولا كنتي اول مره دخلتي القناه تاعي نقولك مرحبا بك، ما تنساش ديري اشتراك وما تنساش تعبزي الجرس باش يلحقك الجديد ديالي. ما نجيش نطول عليكم حبيباتي بزاف، ما نصدعكمش راسكم، نحبكم بزاف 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 و نتلاقاو فيديو جايه. باي باي.